السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم إكرام شعبان، واليوم كما وعدتكم راح نتحدثوا على السنة الأولى طب أسنان، كل ما يجب أن تعرفه عن هذه السنة. اولا مبروك عليكم. دونك راكم تشوفوا هذا الفيديو صافي حققتوا الحلم ديالكم، حققتوا الهدف ديالكم، هو وراكم في فاكولتي دو ميديسين، ديبارتمون دو ميديسين دونتير. مبروك عليكم اولا، وان شاء الله تنجحوا في هذا المجال اللي اخترتوه وحبيتوه وتمدوا فيه لو ماكسيموم. دوكا سقسيتكم في انستا في ستوري على الاسئله راكم حابين كامل نجاوب عليها بخصوص سنه اولى طب اسنان، وما شاء الله مديتوا لي بزاف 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 اسئله، راح نسيي نجاوب عليها كامل واحد بواحد. مي دوكا راح نسيي نبدا دو فاسون جينيرال، اسئله لي متكرره نجاوب عليها، ابخي نجاوب فرد بفرد. اول حاجه لازم تعرفها على طب الاسنان هي واش راح تقرا فيها ديجا، وشنو هما لي موديول، واش فيهم هاد لي موديول، كيفاش تقراهم. راح نسيي نجوزو ايتاب با ايتاب. برومييرمون راح نبدا بلي موديول. عندكم اون تو 11 موديول. وشنو هما هاد لي 11 موديول؟ راح نبداهم واحد بواحد. بالنسبه للاصدقاء في ميديسين، هما ولا هم يسمعوا فيا، هما نفس لي موديول اللي حنقراهم في ميديسين هما اللي نقراهم في ميديسين دونتير، مع بعض الاختلافات في بعض المحتوى باغ اكزومبل والمعاملات. بالنسبه لكم نتوما ميديسين، كل المعاملات تاع لي موديول 2 ابار سيتو اللي تشوفوها نهضروا عليهم بعد المعامل تاعها 3، جو كرو فرونسي اونغلي وديونتو المعامل تاعهم واحد. بالنسبه لينا احنا ميديسين دونتير راح يختلف من موديول لموديول، راح نعرفكم بكل موديول بتعريف بسيط والمعامل تاع الموديول واش فيه. اول موديول حابه نبدا به هو موديول الاناتومي او علم التشريح. هذا الموديول حنا في ميديسين دونتير كوفيسيون ديالو 4. هذا الموديول نقراو فيه التشريح تاع الاجهزه كيما حنا ماشي كيما ميديسين يقراو لي مون سوبيريور اي انفيريور. في بروميير اني حنا نقراو لي زاباراي كارديوفاسكولير، لاباراي ديجستيف يعني الجهاز القلبي، الجهاز التنفسي، الجهاز التناسلي، نقراو كامل الاجهزه. هذه بالنسبه للاناتومي لازم تركزوا عليه باسكو المعامل تاعو طالع. ابري عندكم موديول هيستو امبريو، هيستولوجي و لومبريولوجي. هما حكايتهم كيما حكايه تاريخ جغرافيا، هما دو موديول مي نهار ليكزامان نجوزوهم كيف كيف. دونك هيستولوجي وشنو هو؟ هيستولوجي هو علم الانسجه، نقراو كامل الانسجه اللي تشكل منها لو كور ديالنا، جسم الانسان. و لومبريولوجي نقرا هو علم الاجنه، علم الجنين، كيفاش يتكون الجنين. هاد لي دو موديول كيف كيف كوفيسيون تاعهم 4 تاني هما. ابري عندكم موديول فيزيك اي بيوفيزيك. هادو موديول بريسك واحد يقراهم بروف واحد، مي كونترير على اسومبريو. هنا في السوجي تاع ليكزامان يمدولك السوجي تاع فيزيك وحده والسوجي تاع بيوفيزيك وحده، ما تجوزهم في نفس النهار. فيزيك كوفيسيون تاعو زوج وبيوفيزيك كوفيسيون تاعو 3، دونك لو تو فيزيك وبيوفيزيك كوفيسيون تاعهم 5 في لا ميديسين دونتير. سي بور سا لازم تركزوا عليه بزاف بزاف بزاف. شنو تقرا فيه تو سامبلومون لا فيزيك اي تو، ابري اون ريلاسيون شويه مع لو كور. ابري واش نقراو تاني؟ نقراو شيمي. لا شيمي كما اللي تعرفوها اللي هي الكيمياء، نقراو لي ريلاسيون شيميك، الذرات وكذا وكذا كذا، مي شنو اون فرونسي، مي ماشي عفسه صعيبه. هاد الموديول مليح سورتو اللي كان يحب ديجا شيمي، اللي كان يقرا بيان شيمي، دونك ما يجيش صعيب بزاف، مي شنو نتعمقوا بارابور واش كنا نقراو في الليسي تو. هاد الموديول معامل تاعو في لا ميديسين دونتير 3 هو تاع. ابري عندنا لا بيوشيمي. واش معناتها؟ جوغ شيمي في الكور تاع الانسان، وشنو هما العفايس اللي راح يصراو في الكور تاع الانسان، تفاعلات كيميائيه راح نقراو فيها. تقراو فيه تركيب بروتين مي بالديتاي، تقراو فيه تركيب السكريات، الدسم وكل هذا. ابري تقراو كيفاش يتركبوا، تقراو كيفاش ديغراداسيون ديالهم بعلاقات كيميائيه وكيفاش يصرا. هو موديول حلو مي يطلب فهامه، يطلب تركيز، ويطلب تركيز على التفاصيل صغيره. ومعامل تاع هذا الموديول 3. تقراو اوسي بيو ستاتستيك و بيو ماتيماتيك، هي موديول واحد مي نقراو فيها مات. بيو ماتيماتيك تقراو مات والدوال وكذا، ولا بيو ستاتستيك تقراو فيها الاحصاء وتقراو فيها الاحتمالات. دونك اللي حبيبي يباري عفسا، دونك الاحتمالات اللي فيزيو الاحتمالات والاحصاء وشويه الدوال. هذا الموديول معامل ديالو 3. ابخي كاين سيتولوجي. سيتو هادي نقراو فيه هي علم الخلايا.
كامل جور النواه الخليه مش متكونه، هذوك شفتوا تعرفوا ميتوكوندري والغشاء الهيولي، هذوك كامل تدخلوا فيهم لي ديتاي عفايس فريمون كامل واش كنا نعرفوا جو يخلص في كور واحد. ابخي نبداو ندخلوا في ديتاي بزاف. هاد لو موديول هو الموديول المعاول تاعو 2 بالنسبه لميديسين دونتير، واكثر معامل بالنسبه للميديسين هما يركزوا عليه معامل تاعهم 3. احنا هاد الموديول جوغ هو انا بالنسبه ليا جوغ حلو، مي وشنو لازم تفهم بيان وتركز تاني هو بزاف على لي ديتاي. عندكم اوسي موديول جينيتيك اللي هو علم الوراثه، يعني مورثات كيفاش ننتقلوا الصفات الوراثيه وهذوك العفايس، وهذا الموديول معامل ديالو 2. ابري كاين موديول سيونس هومان، هذا الموديول واش تقراو فيه؟ نقراو فيه اخلاقيات المهنه، نقراو فيه باغ اكزومبل النقابات اللي تضم باغ اكزومبل كامل الاطباء، ابري نقابات تضم اطباء الاسنان، يعني عفايس هاد العفايس. هذا الموديول هو معامل تاعو 1. في لافان تقراو عندكم موديول فرونسي وموديول اونغلي، دونك تقراو اونغلي وتقراو فرونسي بروميير اني. موديول عادي كيما كنا نقراو جوغ دي تيكست و تريبوندي، سا ديبون كل فاكولتي كيفاش. ابري ماشي عفسه، دونك كوفيسيون تاع فرونسي 1 وتاع اونغلي 1. كاينو هادو كامل لي موديول اللي راح تقراهم بروميير اني مع تعريف بسيط. سيت نعرف تعريف بسيط بالنسبه هاد لي موديول، دوكا نروحو كيفاش نقراو هاد لي موديول. دونك كيما لاحظتوا هاد لي موديول فيهم دي موديول تاع فهمه وفيهم دي موديول تاع حفيظه. شكون هما لي موديول اللي لازم تحفظوا فيهم كتر؟ عندكم اناتومي بريسك تحفظوا، مي تكون فاهم هادي وين جايه هادي وين جايه هادي وين جايه. عندكم ايستومبريو تاني فيها حفيظه، مي امبريو سورتو وما تقدرش امبوسيبل تحفظها اذا ما كنتش فاهم بيان الكور. دونك امبريو هي اللي فيها بعض مصطلحات لي تيرم ميديكو اللي شويه تحسوهم شويه كومبليكي، مي توالفوهم اذا فهمتوا بيان لو كور، مي ما ترجمهمش للعربيه، فهموا في لو كونتكست تاع لو كور واش معناتها هاد لو مو. بالنسبه لي سيتو و بيو شيمي هادو فيهم فهامه مع حفظ التفاصيل، جوغ تفهم لازم تفهم ميكانيزم كيفاش صرات كيفاش خرجت كيفاش دخلت كيفاش صرات الحكايه، او ميم طون لازم تشفى على لي زونزيم الانزيمات اللي مدخله في هاد الامور، لي ميدياتور كامل العفايس هذوك الصغار اللي يحفزوا هذه اللي يديروا هذه. دونك فيها حفيظه شويه وفهامه تاني والتركيز على التفاصيل الدقيقه. ابخي عندك بيومات شيمي فيزيك، هادو كيما كنا نقراو دونك تبازيو كيفاش تقراوهم تحلوا بزاف لي زيكزو. ما فهمتش بزاف انا كنت نحل لي زيكزو اللي درناهم في تيدي، باسكو كاين اللي فيهم دي تيدي كنقول لكم لي موديول اللي فيهم لي تيدي. واش بقى فرونسي اونغلي ماشي حاجه جو سي با جوغ ما طلبش مجهود منكم كبير. ديونتو هذيك سيونس حنا كنا نقولها ديونتو بكري، سيونس هيومان هذيك ايكونوميك، هذيك ثاني فيها تكون فاهم. كي تكون فاهم شنو هي اخلاقيات المهنه، اذا كنت اسيستيت كنت تشفى شويه، مي اذا كنت ما تاسيستيهاش يقولوا بلي جينيرالمون يتعاودوا لي سوجي تاعها جوغ لي كيسيون لي سبوزاو في لي زاني باسي يعاودوا يبوزيوهم، مي مالوغوزمون مش دائما صرا. انا في عامي تكلت بلي حيعاودوا لي كيسيون، مي ما عاودوا حتى كيسيون وحصلت. دوكا مين نجيبو لي كور، مين نقراو، شنو هما المصادر اللي عندنا اللي نقراو بهم. حنا في ميديسين فاكولتي دو ميديسين جينيرالمون كاين كي تدخلوا حيخيروا واحد اللي هو ديليغي اللي هو الريسبونسابل جوغ الممثل ديالكم نتوما طلبه، يكون واحد منكم نتوما طلبه لو بروف يولي يمثلوا لو كور، وهو هذا الديليغي سوا يديروا في درايف. يعني دوك نحط لكم لي درايف تاع لي زاني باسي اللي صبتهم بعد لي فاكولتي. دونك يحطوا كامل لي كور في هذا الدرايف، انت تدخل في هذا الدرايف وتيليشارجي لو كور اللي تحبوا وتمبريمي، سوا تمبريمي في الدار سوا تقرا في البيسي. وكاين لي ابري يتباعوا هادو لي كور جينيرالمون اون فاس لي زونيفرسيتي تاع ميديسين ولا اون فاس لي زوبيتو، تصيبوا هادو لي بيرو تابا لي يديروا فوتوكوبي اي تو مختصين. كاين لي مختصين يبيعوا لي ستوديون تاع ميديسين وميديسين دونتير وفارماسي كامل. دونك حوسوا عليهم الاقرب كيما تدخلوا، سقسوا الديليغي كي تخيروا ديليغي، هو الديليغي يروح يحط لو كور عند هادو يقولوا دير فوتوكوبي، راهم جايين طلبه يشريو هاد لي كور. دونك جينيرالمون حنايا حتى نعتمدوا سورتو على لي كور تاع لي بروف ديالكم اللي يمدوهم لكم لي بروف ديالكم. علاش؟ باسكو هما اللي حيديروا لي زيكزامان والتفاصيل اللي راح يديروها لكم لي ديتاي هادوك والاسئله راح يديروهم من الكور اللي هو قالهم، ماشي من الكور تاع دي زوتر.
دونك مي كاين دونك حنا ما عندناش بزاف كتابات في ميديسين دونتير دورون كامل لي زاني ما عندناش كتابات دونك نعتمدوا دائما على لي كور تاع لي بروف ماشي دائما لي بروف يمدوا لي كور اتونسيون كيما تدخلوا قبل ما يبدا الكور قول سقسو مسيو اسكو راح تمدنا لو كور او نو وي او نو باش تعرفوا اسكو تكتبوا معاه ليكسبليكاسيون كلش باسكو ما يمدش لو كور كاين لي بروف ما يمدوش لي كور ولا اذا قالكم نمد لو كور كتبوا غير العفايس لي باغ اكزومبل زياده الشرح زياده ودوك العفايس اكسبليكاسيون ولا كاين اللي يديروا انغيسترومون يديروا ان انغيسترومون فوكال مي جو كرو كو سي انتردي لي بروف ما يحبوش مي كاين اللي يديروها جوست ليه هو ماشي باش يبارطاجيها باش ابخي كي يروح الدار يعاود يكتب هذاك لو كور دونك هذا بصفه عامه بالنسبه للمصادر مي نقدر نقول لكم بلي كاين بعض الكتب الخارجيه كاين باغ اكزومبل كتاب تاع شيمي تاع اونفا انا نهضر على تاع الجي باسكو دكتور امارا هذا بروف كان يقرينا شيمي كان يقري سورتو ميديسين مي كان داير كتابو مليح وفيه الكور وفيه لي زيكزارسيس كنا نحلو منهم لي زيكزارسيس اونفا بيرسونيلمون ما شريتوش ما حليش منه كنت نحل من تاع البروف تاعي تاع تي دي دونك ما كنتش شريته مي بلوبار تاع ميديسين يشريو هذا الكتاب باش يحلو منه لي زيكزارسيس وكاين في اناتومي كنا احنا كنا نقراو عند بروفيسور حمودي الله يرحمه بروفيسور كبير ومعروف جدا هو اللي كان يقرينا شخصيا وهذا البروفيسور عنده كتابات الله يرحمه عنده كتابات تاع اناتومي دونك كون حنا نقراو عنده هو نفسه اللي يدير لو كور كنا نقراو بكتابات ديالو مي نتوما جو كرو من الافضل تقراو من كتابات تقراو من لي كور تاع لي بروف ديالكم مي هذا ما يمنعش انه يكون عندكم دي ريفيرونس باغ اكزومبل انا كيما كتاب تاع حمودي حنا واش نسحقوا ميديسين بروميير اني نسحقوا لي زاباراي تو كارديو ديجيستيف كامل هاد لي زاباراي اللي راكم تشوفوا فيهم لهنا مي ما نسحقهمش بزاف كيما ميديسين باغ كونطخ حنا ميديسين دونتير مليح يكون عندكم كتاب تاع حمودي تاع تاتيكو هذا الكتاب تاع بروفيسور حمودي ميم اذا باغ اكزومبل لي زيكزامان ما يطيحوش 100% منه مي بزاف مليح هاد لي ليف تخلوه ريفيرونس ليكم نتوما في نملولاتو فيه كامل واش نسحقو تيت ايكو يعني الراس والرقبه اللي هو المجال تاعنا احنا لي ميدسان دونتيست فيه كامل لي ديتاي هذا هو علم التشريح جوغ تقراو كامل لي ديتاي تاع هذيك العفسه دونك مي كيما قلت لكم ماشي عفسه اوبليغاتوار اللي يحب يشري هاد الكتابات سي بيان اللي ما حبش نورمال يقدر يقرا غير بلي كور تاع لي بروف ديالو جو كروا كو طولت في لا فيديو دونك راح نسيي نقسمها هم صباح راني نهضر وصبتها فينالمون بلي طويله دونك راح نسيي نقسمها على بليزيور بارتي هكذا ما تكرهوش ما تجيكمش سانطا مي ان فين كنت راح نيبوندي على كامل لي كيسيون ديالكم ما تدخلوش بروميير اني غير نتوما عارفين كامل واش راكم حابين تعرفوا عليها نتلاقاو في بارتي سويفونت